مساء الخير عليكم، مساء الخير لكامل لي زابوني ديالنا تاع لاشين يوتيوب هاني بورحلة وين ما كنتو تبعوا فينا. اليوم ان شاء الله راح نديرو درس جديد على آلة الموندولين. كيما راكم تشوفوا مقبل في لي 40 سكوند الاولين راني لعبت لكم لا بارتي هذيك كانت لا بارتي 2 تاع استخبار من المايا. فوالا اليوم راح نتعلموها بلي نوتو كلش على آلة الموندولين. على بالي لي بارتي تاع الاستخبارات ont été trop demandées في la chaîne YouTube. Donc اليوم ديسيديت ندير لكم لا دوزيام بارتي تاع استخبار رمي المايا، وبلاقل نديروهم على كامل لي انسترومون. ان شاء الله نديروها على آلة الموندولينية الاولى، ومن بعد آلة الجيتارة، آلة العود، على كامل لي انسترومون. ان شاء الله نديرو هاد الاستخبارات ونخدموهم بيان وكلش. دونك سي بارتي، نبداو بلي نوت الاستخبار رمي المايا بارتي 2. دونك هاوليك La fa sol la si do ré do si la sol la si. بون هنا عندنا سي بيمول هاوليك، دايما في لا موندولين مي لا ري سول سي بيمول هاوليك. دونك نعاودو غير بالعقل لا فا سول لا سي دو ري دو سي لا سول لا سي. هادي نورمالمون يجي تري رابيد. هاوليك لا فا سول لا سي دو ري دو سي لا سول لا سي. هكذا نورمالمون يجي. حنا نروحو غير بالعقل لا فا سول لا سي دو ري دو سي لا سول لا سي. دونك هذا هو الديبي تاع لا دوزيام بارتي تاع استخبار رمي المايو. لا فا سول لا سي دو ري دو سي لا سول لا سي. دونك نعاودو لا فا سول لا سي دو ري دو سي لا سول لا سي. نعاودو هاوليك لا فا سول لا سي دو ري دو سي لا سول لا سي. نعاودو لا فا سول لا سي دو ري دو سي لا سول لا سي. نعاودو بلو رابيد كو سا لا فا سول لا سي دو ري دو سي لا سول لا سي. نعاودو لا فا سول لا سي دو ري دو سي لا سول لا سي. هاوليك غير بالعقل لا فا سول لا سي دو ري دو سي لا سول لا سي. سي لي زالي روتور. نعاودو لا فا سول لا سي دو ري دو سي لا سول لا سي. عندنا لا فا سول لا سي دو ري دو سي لا سول لا سي. عندنا غير هاد لو ديبي اللي شويه ديفيسيل. نعاودو une dernière fois la fa sol la si do ré do si la sol la si. يجي très rapidement si bémol بلا ما ننساه la fa sol la si do ré do si la sol la si. une dernière fois نروح la suite la fa sol la si do ré do si la sol la si. la do do si ré do si la sol fa. la do do si ré do si la sol fa. نحبس في الفا. Donc il y a la différence entre la première ou la deuxième partie, c'est le début. نعاود la do do si ré do si la sol fa. نعاود هنا نعاود نولي لسي تاعي نورمال la do do si normal ré do si la sol fa. الري aigu هاوليك c'est la cinquième case تاع la deuxième corde, c'est le ré aigu. La do do si ré do si la sol fa. Donc نعاود من الأول la fa sol la si do ré do si la sol la si. la do do si ré do si la sol fa. نعاود la fa sol la si do ré do si la sol la si. la do do si ré do si la sol fa. نعاود une dernière fois نروح la suite la fa sol la si do ré do si la sol la si. la do si ré do si la sol fa. mi fa sol la si do la mi fa sol la si do la. نعاود mi fa sol la si do la. بعد تروح تشبه لا بروميير بارتي mi fa sol la si do la. mi fa sol la si do la. هنا دايما سي نورمال. عندنا غير لو ديبي برك اللي سدا سي بيمول mi fa sol la si do la. دونك نعاود هاوليك la fa sol la si do ré do si la sol la si. la do do si ré do si la sol fa. mi fa sol la si do la. وبعد كيما لا بروميير بارتي هاوليك ري
ré, do, si, la, sol, fa, mi, ré. Ré, ré, do, do, si, la, sol, fa, mi, ré. À deux fois, hadé. Qui m'a la première partie? La, sol, fa, mi, ré, mi. Ré, mi, fa, sol, la, fa. Mi, fa, sol, mi. Ré, mi, fa, ré. Ré, ré, do, si, la, sol, fa, mi, ré, do, si, la, sol. Si, do, ré, mi, fa, ré, mi, do, si, do, ré. Voilà. Voilà, كيما la première partie, c'est le début برك. La deuxième partie, c'est le début برك اللي يتبدل في la plupart تاع الاستخبارات. Le début هو اللي يتبدل. ما نبدلوش بزاف في عفايس بين la première ou la deuxième partie ou la troisième partie ou la quatrième partie. C'est pour ça que قلت لكم déjà بلي deux parties في الاستخبارات يقدروا يكفوكم largement. Des fois sur scène ou là كي نكونوا en pleine interprétation, des fois نديروا une partie ou là deux parties maximum في الاستخبار باش برك نديروا une intro شابه تكون une intro تاع 1 minute 30 maximum 2 minutes. Voilà. باش ما تجيش طويله بزاف. دونك نعاودو. لا فا صول لا سي دو ري دو سي لا صول لا سي. هاوليك لو ديبي اللي يتبدل. لا لا دو سي ري دو سي لا صول فا حتى لهنايا. مي فا صول لا سي دو لا. وبعد نعاود نولي لا بروميير بارتي. ري ري دو سي لا صول فا مي ري. Ré, ré, do, si, la, sol, fa, mi, ré. Hadi deux fois. La, sol, fa, mi, ré, mi. Ré, mi, fa, sol, la, fa. Mi, fa, sol, mi. Ré, mi, fa, ré. Ré, mi, fa, sol, la, si, do, ré, ré, do. نحب نزيد هادي التزويقة. Ré, mi, fa, sol, la, si, do, ré, ré, do, si, la, sol, fa, mi, ré. Do, si, la, sol. Si, do, ré, mi, fa, ré, mi, do, si, do, ré. نجاوب. Voilà, بين le ré aigu ou le ré normal. هاوليك نقدر نجاوب باش ندير لا فان ديالي. دونك نعاود. هايليك. لا فا صول لا سي دو ري دو سي لا صول لا سي. نعاود. لا فا صول لا سي دو ري دو سي لا صول لا سي. لا لا دو سي ري دو سي لا صول فا. Mi fa sol la si do la. Ré ré do si la sol fa mi ré. Ré ré do si la sol fa mi ré. La sol fa mi ré mi. Ré mi fa sol la fa. Mi fa sol mi. Ré mi fa ré. Ré ré do si la sol fa mi ré. Do si la sol. Si do ré. Mi, fa, ré, mi, do, si, do, ré. وعلاه راني نروح شويه رابيد باسكو هاد لي بارتي ديجا عندكم في لا بارتي الاولى عندكم هاد لي نوت هادوما. دونك معليش نعاودو نافيشيوهم دوكا. فوالا راهم افيشي دوكا. تبعوا معايا مليح غير لو ديبي اللي يتبدل. هاوليك راهم افيشي. لا فا صول لا سي دو ري دو سي لا صول لا سي. نعاودها. لا فا صول لا سي دو ري دو سي لا صول لا سي. La la do do si ré do si la sol fa. Mi fa sol la si do la. Ré ré do si la sol fa mi ré. Ré ré do si la sol fa mi ré. La sol fa mi ré mi. Ré mi fa sol la fa. Mi fa sol mi. Ré mi fa ré. Ré ré do si la sol fa mi ré do si la sol. Si do ré mi fa ré mi do si do ré. Voilà, هادو هما لي نوت تاع الاستخبار بارتي 2 تاع أرم المايا. نعاودها لكم اون فوا اون ديرنيير فوا سون لي نوت. هاوليك بالتزويقات شويه وكلش. Voilà, deux تزويقات.
فوالا هادي بلا لي نوت فوالا نقدر نزيد لها شويه تزويقات ايتو انا عطيته لكم لو بلو كاري بوسيبل باش تعلموا ديجا به لا باز دونك هذه هي بارتي 2 تاع توشيه تاع استخبار رمل المايه فوالا كنا تعلمنا ديجا لا بارتي 1 على آلة الجيتارة على آلة الموندولين واليوم ان شاء الله رانا تعلمنا بارتي 2 على آلة الموندولين جيسبر عجبكم الدرس تاع اليوم لا بروشين فوا ان شاء الله نسيو نتعلمو تاني في لا غيتار ومازال تاني ما تعلمناش استخبارات في العود تاني نزيدو نتعلموهم تماتيك فوالا دو بارتي هذا واش يكفيكم دو بارتي قيس 1 مينوت 30 يجينا استخبار الشباب فوالا اذا عجبتكم هاد لا فيديو ديروا جيم ديروا ابوني على لا شين يوتيوب هاني بورحله pour plus de leçons. À la prochaine, Inch'Allah, et merci.